السلام عليكم، معاكم وفاء، وفي الفيديو ده هنتعلم ازاي نعمل غرزة العمود بلفة وغرزة العمود بلفتين. أول حاجة غرزة العمود بلفة دبل كروشيت، اختصارها تي سي، وبنرمز ليها في الباترن بحرف تي وعليه شرطة زي ما هو موضح في الصورة. هنشتغل بإبرة مقاس 4 مليمتر. أول حاجة هنعمل عقدة البداية وعدد من غرز السلسلة عشان أبني عليهم غرزة العمود بلفة. لما أوصل لعدد السلاسل المطلوبة أعمل بعدهم 3 سلسلة ارتفاع تمثل لنا غرزة العمود بلفة. بعدين أبدأ في غرز العمود بلفة. هنلف خيط حوالين الإبرة وندخل في السلسلة اللي قبل ال3 سلاسل ارتفاع، نسحب خيط بالخطاف اللي في الإبرة ونطلع بيه. هيبقى عندنا 3 عقد حوالين الإبرة. نسحب خيط ونطلع من 2، بعدين نسحب خيط تاني ونطلع من ال2 الباقيين، وبس كده. هكررها معاكم تاني. نلف لفة، ندخل في الغرزة، نسحب خيط، هيبقى عندنا 3 عقد، نسحب خيط نطلع من 2، بعدين نسحب خيط نطلع من آخر 2. غرزة العمود بلفتين تريبل كروشيت، اختصارها تي ار، وبنرمز ليها في الباترن بحرف تي عليه شرطتين زي ما هو موضح في الصورة. الفرق بينه وبين العمود بلفة إننا بنلف لفتين حوالين الإبرة قبل ما ندخل في الغرزة. ندخل في الغرزة، نسحب خيط، هيبقى عندنا 4 عقد حوالين الإبرة. نسحب خيط ونطلع من عقدتين، نسحب خيط تاني ونطلع من عقدتين، نسحب خيط تالت ونطلع من آخر عقدتين، وبكده نكون عملنا غرزة العمود بلفتين. هكررها معاكم تاني عشان توضح أكتر. لو حابين تشوفوا سلسلة تعليم الكروشيه للمبتدئين من أول عقدة البداية لحد غرزة العمود بلفتين، هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو وصلتوا لنهاية الفيديو فشكرا جزيلا ليكم، وأشوفكم فيديو جديد بإذن الله. في أمان الله.